انا دبرت طرف asticots من عند حبيب، اما الحبيب حطوا فريجيدير، اغزر كيفاش مبلول كله غاز، لا تنجم تفوح لا تنجم حتى شي، juste نعمر قاعد وكهو، ومانيش قاعد نفوح معناتها. تبارك الله asticot خشين، اما مانيش قاعد نفوح، عرفت نرمي كهو. بالرغم هذاك فما مس. تخطيص شباب. شنو هذايا زعما؟ شنو هذايا زعما؟ بوري خطفتها في الهبوط راه. كحلاية. كحلاية ولا العملي. من غير تفويح نصطاد. هاو خيرات. Asticot ما فماش مقطوع. شنو؟ عملوها بينا الدنيا شيلي برشا، يموت لهم ما يطلعش asticots، يقبلهم جماعة. والله نعمر ونطيش وكاو وربي يجيب القسم. هما فوندو متاع قامتين ونص، فوندو باهي برشا، لازم تلقى حاجة شبابة normalement. كورينتي طيش غادي يجيب لهنا، وقت واحد كان جاي عندي asticot راه يطيش بعيد ويهبط له لهنا ال asticot، يبدا المس تحت ساقيه، الله غالب عاصين. Oui مجنونة باقي تتبع لهنا. مجنونة هذه. كاليبر صغير على الاخر.